السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الكرام، متابعين أثاث الثقة. كما عودناكم نطلع عليكم يوميا فيديوهات جديدة على الاثاث الجزائري. صدقوني خاوتي، عدد الفيديوهات ما راش كافي باش نعبروا لكم ولا باش نعرضوا لكم كامل السلع في المحل. يعني السلعة راهي سابقتنا وحنا رانا موراها، ماشي حنا رانا نجوا مور السلعة. حاليا خاوتي كاين des tables basses جدد دخلوا للحانوت، كاين des chambres à coucher جدد. دوكا الحل تاعنا هو البث المباشر تاع 9 العشية اللي تشوفوا فيه كلش. اليوم حبيت نعرض عليكم هذا la chambre d'enfant عن قرب. chambre d'enfant هبال في ال hêtre، خدمة bien finie، الله يبارك، حاجة de qualité. راهي جات هاد la chambre d'enfant في la couleur marron ومتوفره في d'autres couleurs، كاين blanc بال bleu وال blanc بال rose. نقرب لكم la garde-robe تاعها اللي راح تصيبوا les dimensions تاعها في اسفل الشاشة. تفضلوا خاوتنا شوفوا ال hêtre كيفاش يبريي، مع ماشي يبريي خاوتي، هذا le reflet تاع الضوء مع الضوء ما شاء الله. هذا ما ياكد الا على la finition تاعها. شوفوا la finition هبال. هذا ال côté اللي هنايا راهو en bois hêtre ال montant. عندكم فيها le haut تاعها، شوفوا شحال شباب. عندكم فيها ثاني هذا le motif اللي راح تشوفوه في كامل la pièce تاع هاد la chambre d'enfant، و le haut تاعها هبال، le haut تاعها قمة. même خاوتي les pieds تاعها اللي تشوفوهم في la garde-robe تشوفوهم ثاني في ال lit وفي les tables de nuit، وتشوفوهم ثاني في ال bureau، les mêmes pieds. هكا احبابنا ensemble بزاف متناسق. نروحو دوكا نشوفو l'intérieur تاع la garde-robe بعد ما شفنا الشكل الخارجي. هذا خاوتنا هنا راهو زجاج في la couleur noire، عطاها لمسه خاصة. ما تخافوش من الزجاج هذا parce que راهو bien شغل مكونداني لهنايا وداخل مرونفورسي bien، ما تخافوش على الذراري ولا. دوكا نشوفو المحتوى الداخلي تاعها. كبداية عندكم le panier لهنا راهو en bois او داخل في اللوح. في المحتوى الداخلي واش عندكم؟ الحاجة الشابة هي فيها 4 étagères كيما راكم تلاحظوا، فيها 4 les étagères plus le bas تاعها يولوا 5 طبقات. le bas و le haut تاعها مخدوم بال multipli كيما راكم تلاحظوا. هذه هي المدى تاع ال multipli. نزيدو خاوتنا le haut ثاني هاو multipli، وحاجه واحدة اخرى les étagères ثاني بال multipli. هذه حاجة اللي عجبتني بزاف فيها. و le chant لاول مرة راني نشوف فيه لهنا راهو en bois hêtre، هذا خشب الزين. هذا le chant خدمة بزاف متقونه ما شاء الله والله يبارك. هكذا حبابنا على اليمين قسمه شابه بزاف. دوك نشوفوها على اليسار. على اليسار واش عندنا خوتي؟ ما تنساوش الاعجاب والنشر كالعادة. المتابع الوفي تاع محل اثاث ثقة غير يشوف فيديو يدير j'aime ويعلق. هاي لكم على اليسار عندكم étagère plus espace وين الطفل يعلق حوايجو ولا l'adolescent. هاد la chambre d'enfant يقدر même يكسبها un adolescent. وعندكم من تحت ثاني étagère plus un tiroir، والرايه تاعها تخدم très bien، خدمة بزاف متقونه الله يبارك. دركا خاوتنا بعد ما شفنا la garde-robe تاعها في l'intérieur نروحو le lit تاعها. هاو ليكم السرير اللي فيه 90 على 190، 90 على 190. La tête de lit راهي مخدومة بال antitache، بالقماش antitache ذات جوده عالية. عندكم شوفوا la tête de lit لهنا ثاني l'encadrement تاعها راهو en bois hêtre، فيها le motif هذايا اللي تشوفوه ثاني في la garde-robe من الاعلى. Les pans de lit، les pans de lit تاع هاد le lit ثاني راهم كيما راكم تلاحظوا فيهم بزاف هايلين ومخدومين flammé على حساب كامل la pièce تاع هاد la chambre d'enfant. Le petit dossier ثاني l'encadrement تاعو كامل راه en bois hêtre، و les pieds تاعو بزاف هايلين مخدومين بال hêtre خاوتنا. بعد ما شفنا السرير اللي ثاني تجي معاه un sommier من الداخل، هاو ليكم le sommier. اذا تحبوا le sommier coffré. ماشي مشكل، نقدروا نزيدو لكم un sommier coffré مهنيين. هذا sommier normal يجي معاها. نزيدو نروحو دوكا خاوتنا la table de nuit. La table de nuit كيما راكم تلاحظوا فيها deux tiroirs، فيها هنا القاعدة تاعها كامل en bois، ما درناهاش بالزجاج. فكرنا في الطفولة تاعنا، surtout الزجاج كي يكون هكا قريب بزاف ليهم، خاصة في la table de nuit ماهوش امر صحي. كامل en bois ما شاء الله. اللي حاب الزجاج يقدر يزيد لها زجاج. عندكم هنا خاوتنا les deux tiroirs، شوفوا les tiroirs داخل شحال propre، خدمة بزاف propre وخدمه finie. هذه حاجة تاع دوام خاوتنا. تعودتوا انكم تشوفوا des chambres d'enfants بصح ماشي في اللوح، ماشي في اللوح، حاجة طبيعية. هذه راهي في ال hêtre وحاجه صحيحه. دوكا نروحوا le bureau. Le bureau ماهوش وحده، مع une niche. هذه la niche تاعو. هنا الطفل يقدر يحط كتاباته، يقدر يحط des accessoires تاعو بكل سهولة. وخلينا هذا l'espace ثاني، يحب يدير le PC تاعو يدخلو ثم، عندكم حرية تامة. ومنا خوتنا عندكم deux tiroirs، هنا un tiroir صغير، هنا un tiroir كبير، وتحت deux tiroirs. سما فيها في المجموع 5 les tiroirs. Les pieds تاع le bureau ثاني نفس التصميم تاع la garde-robe ونفس التصميم تاع le lit، toujours بهذا le motif. نعاود نذكركم خاوتي باللي هاد la chambre d'enfant متوفرة في les trois couleurs، في ال marron اللي يقدر يتكسبوا الطفلة كيما يقدر يكسبوا الطفل، وعندكم ثاني ال blanc بال bleu وال blanc بال rose. راح تشوفوهم خاوتنا في البث المباشر تاع اليوم باذن الله اللي راكم تشوفوا في هذا الفيديو اليوم. وخاوتنا اللي ماهوش يشوفوا في هذا الفيديو اليوم راح تصيبوا الفيديو باذن الله كي نديرو تاع ال blanc بال bleu blanc بال rose، تصيبوه في اول تعليق مثبت. هكذا احبابنا ما تنساوش الاعجاب والنشر والاشتراك، ورانا معكم خاوتنا. ال prix تاعها هو 13 مليون 800، 13 مليون و800، une chambre d'enfant في ال hêtre بسومه هايلة. خوتنا هذا hêtre، هذا ماهوش matière لوح اصطناعي، ولا تعودنا ان نشوفوا des chambres d'enfants فذاك الخشب الاصطناعي اللي ما يشدش، اللي يذوب، اللي يفسد. هذا خوتنا راهي في le bois hêtre، خدمة هبال. 13 مليون 800 واصله حتى دارك بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. خوتي ان شاء الله كامل تكونوا فرحانين بعوده les chambres d'enfants محل اثاث ثقة وحاجه في la qualité. اثاث ثقة عندها القدرة حتى تعرض عليكم 10 chambres d'enfants كيما les chambres pour adultes، امر عادي. بصح حنا واش نفضلوا انه نجيبوا لكم un modèle اللي يكون فيه الثقة ويكون فيه الصحه، parce que bien sûr عندنا le service après-vente، لازم نخدموا حاجة شابه باش ما نستقبلوش des réclamations. هكذا احبابنا نشكركم على متابعه هذا الفيديو، نتمنى ان الاطفال تاعنا يكونوا فرحوا بينا، العائلة تاعنا ربي يشد لكم كامل في ولادكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.